هذه هي احسن امبرانت اللي كاينه في شي هاتف ديال المليون غام. هذه خذها من عندي بدون نقاش، يعني هاتف اللي يستاهل الثمن ديالو 100%. صعيب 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 ان شي شركه اخرى تكونكورونسا مع الشياومي في هذا الهاتف ديال المليون غام. حتى شي حاجه ما فيه. غندير لكم تشالنج في هاد لا فيديو، الا وصلت غادي نقولوا 30,000 لايك. الا درتو 30,000 لايك غادي نجبد هاد الهامر اللي هذه حتى شي حاجه ما تقدر تقاومها، ولكن غادي نجربوها تدريجيا بشويه بشويه ونشوفوا شحال هاد النوت 7 ريدمي نوت 7 شحال غيتحمل من دقات هاد الهامر. عليكم ان شاء الله هذا فيديو غتكون شي حاجه اللي متميزه بزاف. علاش؟ حيت فيها مارك اللي انا كنبغيها بزاف واللي انا فان ديالها. الا عقلتو دابا تقريبا اكثر من تقريبا 3 سنين حنا كنديروا لي ريفيو، كانت لاشين ديالنا هي الاولى في المغرب اللي جربنا فيها منتوجات ديال شياومي. جبنا تقريبا الاغلبيه ديال المنتوجات. كانوا بزاف منكم مازال ما كيعرفوا لا شياومي، الاغلبيه ما كانوش كيعرفوها، ما كنتوش كتعرفوا المنتوجات ديالها، ومع الوقت فيديو مورا فيديو ولات كتعجبكم بزاف، لقات اقبال كبير. وبالاماره ملي كنتلاقى معكم مثلا في الزنقه الاغلبيه نقولوا تقريبا واحد نقولوا 60% ديال الناس اللي كنتلاقى معاهم ديما كنلقاهم يا اما دايرين شي منتوج ديال شياومي في يديهم مي بان 3، ولا عندهم شي تليفون كيقول لي هذا راه شريته بسببك شكرا لك بزاف. مهم راكم عاقلين، اللي مازال ما عارفش ولا مازال جديد في القناه يهبط يقلب في الفيديو غادي تلقاو بزاف ديال لي فيديو على شياومي اللي كنت كنجيب المنتوجات ديالها من غيرباست، ومازال لحد الان مازال كنجيب المنتوجات من غيرباست. غير انه الحاجه اللي متميزه في هذا الفيديو هي انه شياومي حاليا ولات اوفيسيالمون في المغرب ودات اول لونسمون ديالها، الاول منتوج رسميا اللي هو ريدمي نوت 7. المهم هو اللي غندوي عليه ان شاء الله في هذا الفيديو. غادي تعرفوا عليه الايجابيات، غادي نشوف حتى السلبيات، اي حاجه ديرونجاتني في الاستعمال ديالو حتى هي غنقولها لكم كيف العاده. وصراحه شي حاجه اللي طوب، فرحان بزاف بالشياومي انها حاليا ولات في المغرب. بزاف منكم شحال هذيك كنتو كتقول لي راه ما عندناش كارت بانكير باش نشريو المنتوجات اللي كتجيب من كيرباس، دابا غتلقاهم في المغرب وكاينه كارونتي على المنتوجات ديالو. الا لاحظتوا حطيت حتى طروتينات الكتريك اللي دابا تقريبا اكثر من عام ونص هي عندي، ما درتش عليها الفول ريفيو حيت هذه ماشي الرسميه ديال شياومي، هذه اون كولابوراسيون مع شياومي. ان شاء الله غتقدر تجي جديده ديالها حتى هي غتولي تباع في المغرب. ومنتوجات اخرين بحال اللي كنت درت عليهم فيديوهات، مثلا دي زيكوتور اللي كنا ديجا جربنا، دي كاسك ديال شياومي، باور بانك حتى هما اللي عقلتو كنا جبنا الايردوت سون فيل، دي زيكوتور سون فيل ديالهم. جبنا منتوجات اللي كيردوا المنزل ديالكم ذكي، كيردوا سمارت هوم، دي سبيكر دي باف ديالهم. جبنا كيف ما قلت لكم المي باند 2 شحال هذه والمي باند 3. وعندي منتوجات اخرين اللي مازال ما درت عليهم فيديو اللي وصلوني من شحال هذه ما لقيتش الوقت، مثلا هذا الفيدجيت سبينر ديالهم اللي خرجوه، وحتى المي ميكس 3 الا لقيتوه عاقلين اللي كيتحل كنت وريته لكم ما درتش عليه فيديو. هذا شي حاجه اللي خطيره، هذا الاوت كام ديال شياومي. المهم كيف ما لاحظتوا درنا بزاف ديال الفيديوهات على المنتوجات ديالهم مع غيرباست. حاليا ملي غندخل المغرب غادي يقدروا يجيبوا منتوجات اللي جداد من غير هاد النوت 7 اللي حتى هما ان شاء الله نقدروا نجيبوهم. مي حاليا هذا خاصكم تعرفوا الخصائص ديالو حيت شي حاجه اللي خطيره، وانا متاكد كاملين غادي تكونوا في نفس الراي ديالي حيت ديجا راكم استعملتوا المنتوجات ديالهم وعارفين اللي كاين. ما نطولوش، نبداو نيشان بالانبوكسينغ نوريكم شنو كيجي في البواطه ديال هاد النوت 7. هادشي اللي كيجي في البواطه ديال ريدمي نوت 7. وكيف ما لاحظتوا في التيتر ديال لا فيديو جبت لكم جوج، يعني كاين جيف واي اللي واحد منكم محظوظ اللي ان شاء الله غادي يقدر يربح بهذا الهاتف. اللون ديالو ماشي بحال هذا اللون ديالو اسود، دونك يمكن بان ليا ما كاين لاش كاع الحلو باش ياخذوا الواحد جديد ونقي. غندوي على هادشي من بعد كيفيه المشاركه راكم عارفين. اما دابا غادي ندوي لكم نيشان على الخصائص ديالو، حيت خاصكم تعرفوا من البدايه هذا ما بين احسن
الهواتف اللي في الميليو دو غام حاليا اللي جربت شخصيا. الا ما كان احسن واحد فيهم كاملين. هذا الاستنتاج غنخليه لكم نتوما اللي غتقدروا تلاحظوا على حسب الخصائص اللي غندوي لكم عليهم، الميزات وحتى السلبيات ديالو. دونك كيف ما لاحظتوا الديزاين اللي خطير خطير خطير، ما عندنا ما نقولوا عليه. الالوان دونك حتى هما ولاو كيديروا نفس دوك الالوان ديال الزروقيه اللي فيهم 3 ديال الالوان كيتبدلوا على حسب الاضاءه واشعه ديال الشمس. دونك هو غادي الزرق حتى الفيولي كيتبدل كل ما حركتوا يديكم. واللي طوب في الديزاين واللي خلاه يتشهر بزاف بحال النوت 5 اللي كنا جبنا شحال هذه، واللي بزاف منكم خديتوه وتبعوا مثلا النوت 6 برو اللي تا هما داروا ضجه في السوق. دابا كاين النوت 7 باش معروف حاليا هو بالمتانه ديالو، يعني الجاج اللي كاين هنا اللور وكاين القدام شي حاجه اللي خطيره. فيه الغوريلا جلاس 5 وداروا 4 ديال الطبقات ديال غوريلا جلاس 5 في اللور وفي القدام. داروا بزاف ديال الفيديوهات اللي كيشدوا الهاتف كيضربوه وكيهرسوه وما كيطرى ليه حتى شي حاجه. هذه غادي نقدروا نجربوها ان شاء الله في فيديو مقبله، مي غادي نديروا التيست حتى هي في الاخر اللي غتقدروا تشوفوا المتانه ديالو كيفاش دايره. اما حاجه اخرى بالنسبه للجناب، دونك هذا الجناب ماشي ميتال، هذا عباره عن بلاستيك اللي مقوى واللي خدموا عليه اكثر، يعني انه عارفين بان التليفون الا مشى تطيح على هذا الجنب. يعني هذا الجنب خدموه وبلاستيك اللي صحيح بزاف، يعني من ناحيه طاح ليكم ولا تجرح مثلا مع سوات ولا شي حاجه، دونك كيصبر بزاف مقارنه مع الهواتف الاخرين اللي كاينين في السوق اللي تا هما في الميليو دو غام. يو اس بي تيب سي في التحت، تيب سي في هاتف ديال الميليو دو غام. برافو لشياومي من هذه الناحيه، وبغيت صراحه دي مارك اخرين ياخذوا عبره عن شياومي وتا هما كاملين يحيدوا لينا من الميكرو اس بي ويديروا في الهواتف ديالهم كاملين اليو اس بي تيب سي. الفوق كنلقاو بلاصه ديال الميكرو جاك اللي البلاصه ديالها ملائمه بزاف، ما ديرونجيك داكشي كتستعمل الهاتف في نفس الوقت دير دي زيكوتور. وحداها كاينه البلاصه اللي معروفه في الهواتف ديال شياومي كيديروا دي زانفرا روج الفوق اللي كتقدروا تحكموا فيهم باي تلفاز من لابليكاسيون ديال شياومي. بطبيعه الحال كاينه بلاصه حتى ديال لي هوبارلور، فيه جوج ديال لي هوبارلور اللي مجادين بزاف، ولكن حاجه اللي كنتظرها من بزاف ديال الهواتف هي انه يكونوا ستيريو ماشي غير مونو. يعني هنا ما خدامش، دونك هذه مع الاسف ماشي صوت لي ستيريو، صوت غير مونو. البلاصه ديال الكاميرا كيف ما كتلاحظوا بانها مخدومه بزاف من ناحيه ديال لي ديتاي باش داير الكونتور ديال هاد الكاميرات، ولكن كيف ما كتلاحظوا بانهم خارجين نسبيا. يعني التليفون اللي حطيتو مثلا شي طابله غيبقى يتحرك، وغادي تكون الكاميرا معرضه اكثر مثلا للصدمات. يعني من الاحسن ديروا البوشيطه اللي عاطين معاه، ديك الساعات ما غيبانش لكم كاع الفرق وغادي يكون التليفون بالشكل اللي توب. الشاشه ديالو دابا فيها 6.3 بوس وفيها واحد النوتش اللي صغيره الفوق، ولا كاليتي ديالها ماشي اتش دي ماشي اتش دي بلس ماشي فول اتش دي، هذه الفول اتش دي بلس، يعني كاليتي اللي مخدومه مزيان. دونك هي عباره ماشي اموليد، دونك هي عباره عن دال اللي اي بي اس ال سي دي، وشاده تقريبا 81.71 من الغاسيو ديال الهاتف كامل. دونك الوان مخدومين مزيان، كاليتي اللي واعره، ما عندي ما نعقب عليها الصراحه، من غير مثلا نقدر نشوف هو ديك لاباغ التحتانيه اللي كتكون ديما كبيره في التحت ديال الشاشه. اما الهاتف والشاشه ديالو لا كاليتي اللي توب. لومبرانت اللي فيه شي حاجه اللي خياليه، هذه هي احسن امبرانت اللي كاينه في شي هاتف ديال الميليو دو غام. هذه خذها من عندي بدون نقاش، بحال الميميكس 3 اللي حتى هي جربتها واخا ما درناش عليه فيديو، تقريبا نفس السرعه اللي خطيره. فيه طبيعه الحال الفيس انلوك، ولكن راكم عارفين شياومي ديما خاصكم تبدلوا البلد الهند باش تقدروا تستعملوها، ولكن الفيس انلوك ماشي سيكوريزي بحال لومبرانت. دونك من الاحسن تستعملوا لومبرانت نيشان. بالنسبه لي سبيكس اللي فيه دابا كاينين 3 ديال لي شوا اللي غيكونوا عندكم في المغرب. كاين واحد اللي فيه 3 جيجا و32 جيجا، هذا اللي عندي فيه 4 جيجا و64 جيجا، وكاين الكبير كاع اللي غيكون حتى هو فيه 4 جيجا ولكن غتكون فيه 128 جيجا ديال التخزين. البروسيسور هو كوالكوم سناب دراجون 660 اللي هو 80 نواة، اللي منين استعملت بابجي ولا الاستعمال العادي اللي كنتيستي به ديما لي تليفون، استعمال اللي سلس مزيان. بابجي كيخدمها في لا كاليتي موين بحال الهواتف الاخرين. الفريم اللي فيه شويه ناقصين، يعني ملي كتكونوا كتلعبوا بابجي كتحسوا بلي فريم شويه طايحين، مي بطبيعه الحال الهاتف اللي في الميليو دو غام ما نقدروش نعقبوا على هذا الشيء، ولكن سلاسه اللي خطيره ما غتلقاو فيه حتى شي مشكل، لا من ناحيه ديال بابجي لا من ناحيه ديال الاستعمال اليومي ديالكم باش تدخلوا لي زابليكاسيون تخرجوا ولا اي حاجه متعلقه بالسوفتوير. دونك ما غاديش تلقاو مشكل
بهذا السناب دراجون 660. معني انه بزاف ديال الهواتف اللي في الميو كاع ما كيكونوش فيهم هاد 660، كيكونوا مثلا 636 425. وكذا شي حاجه اللي مزيانه اللي يكون فيها هذا البروسيسور يكونوا فيها هاد الخصائص كاملين. لاحظت بانه هاتف اللي متكامل في النواحي ديالو كاملين. ومازال ما ساليناش البطاريه اللي فيه 4000 ملي امبير، استعمال اللي مخدوم مزيان. بما ان هذا البروسيسور اللي دويت لكم دابا عليه ما كياكلش الطاقه بزاف، يعني البطاريه ما غاديش تستهلك بشكل اللي كبير. الا كنتي كتستعمل هاتف استعمال اللي هادي يعني السوشيال ميديا ومثلا كاميرا مره غادي يدوم لك الهاتف تقريبا يومين ديال الاستعمال. الا كنتي كتخدم بزاف لابد الهاتف يدوز لك النهار حتى الاخر من يدخل للدار في الليل هاد تشارجي. دونك هذه شي حاجه اللي طوب حتى من الناحيه ديال البطاريه. الاندرويد اللي فيه هو الاندرويد 9.0، زاد عليه السوكوش ديال شاومي اللي هي الميو اي اللي صراحه حلوه بزاف من الوقيته اللي دازوا فيها لهاد لا فيرسون. دابا تقريبا يمكن ما عرفتش شحال، واش 4 شهور ولا 5 شهور اللي داروا فيها الديزاين اللي جديد بزاف. كاين في المي ميكس 3، كاين في الهواتف كاملين ديال شاومي، وكاين حتى في هاد النوتسات اللي غادي تعجبكم بزاف الاستعمال ديالو. اما الناس اللي ديجا كيستعملوا الهواتف ديال شاومي راهم عارفيني علاش كندوي. حاجه اخرى اللي لاحظتها هي انه في البلاصه ديال الميكرو اس دي كاينين تقدروا ديروا يا اما جوج ديال لي كارت سيم ولا كارت سيم وميكرو اس دي. يعني الا عندكم مثلا جوج نوامر وبغيتوا تزيدوا كارت ميموار ما غاديش تقدروا. دونك هذه خصكم تاخذوها بعين الاعتبار بالنسبه للناس اللي كيستعملوا جوج نوامر. دونك هذه لاحظتها وقلت لابد خصني نبارطاجيها معكم. اما دابا غندويو للمعقول اللي كاين في هذا الهاتف اللي هو الكاميرات ديالو. اللورانيه وحده فيها 48 ميجا بكسل، الاباتشر ديالها هي 1.8، زايده عليها وحده اللي فيها 5 ميجا بكسل، وهذه اللي كتحكم في راكم عارفين الفلو، ليفي بوكي، بورتري باش يدير لكم دابا اللور ويحسب لكم دوك الابعاد. اما بالنسبه للكاميرا القداميه ديال السيلفي فيها 13 ميجا بكسل. بالنسبه لا كاليتي ديال الكاميرات شي حاجه اللي مخدومه بزاف. شحال هادي لاحظت بزاف ديال الناس اللي مختصين في الدومين دي يوتيوبر اللي قالوا بان في التصاور ديال هاد النوتسات كيخرجوا باهتين ولا الدايناميك رينج ما كيكونش مخدوم مزيان. ولكن هادشي كيتقاد بالسوفتوير. وانا عن طريق تجربه بزاف ديال الهواتف ديال شاومي كنلاحظ بان شاومي بعض المرات تقريبا كاع في اسبوع يقدروا يكونوا جوج ديال لي ميزاجور. يعني شنو كدير؟ كتسمع بزاف من لي فان ديالها ولي كليون ديالها. يعني كل مره كتلقى اي مشكل كدير ابديت ميزاجور للسوفتوير ديالها. دابا من ناحيه التصاور اللي جربت انا شخصيا، تصاور اللي خطيرين بزاف، تصاور اللي كلين مخدومين مزيان، فيها حتى المود ديال النوي اللي منين كتكون الاضاءه ناقصه دونك كتاخذ واحد يمكن تقريبا واحد جوج ديال الثواني باش كتجمع لكم التصاور وكتخرج لكم التصاور اللي فيهم اضاءه مزيانه. غتقدروا تلاحظوا بان كاين شويه ديال النويز الى زوميتو، مي بطبيعه الحال هذا هاتف اللي في الميو كاع ويكون فيه حتى هو هذا المود راه شي حاجه اللي مزيانه. تصاور اللي مخدومين، يعني الكاميرات ما عندي ما نقول عليهم ولا نعقب عليهم من غير هادشي اللي قلت. اما بالنسبه للكاميرا ديال السيلفي شاومي كنلاحظوا بانها في السيلفي كدير واحد ليساج ديال الوجه، يعني كيبان بحال داير مثلا الماكياج ولا شي حاجه، مي ماشي بشكل اللي كبير. يعني من ناحيه ديال لا كاليتي ديال التصاور هما واش نقيين ولا لا كاليتي اللي مخدومه غيكون شويه ديال ليساج عن طريق السوفتوير ديال شاومي، ماشي شي حاجه اللي معايقه بزاف. وكيف ما لاحظتوا كاين بزاف ديال الخصائص اللي نقدروا ندويو عليهم. حاولت نجبد لكم السلبيات كاملين اللي بانوا ليا، الايجابيات كاملين اللي كنظن الصراحه ما نكذبوش على الله شي حاجه اللي طوب. هاتف ميو كاع اللي مخدوم يمكن هو احسن واحد اللي جربت بهذا الثمن اللي غندويو عليه دابا. الا جيت نقطو غادي ياخذ من عندي واحد 9.4 على 10 مقارنه مع الخصائص كاملين. هو هاتف اللي جاني اكيليبري في داكشي كامل، يعني الخصائص ديالو كاملين مقبولين في كلشي. لا من الناحيه ديال البطاريه اللي كبيره، لا فينيسيون ديالو اللي مخدومه بشكل اللي كبير، اكرون اللي فيه الفول اتش دي بلس، اليو اس بي تيب سي لتحت، جاك، كاميرا اللي كبيره اللي فيها 48 ميجا بكسل، كاليتي اللي مخدومه بزاف، سوفتوير اللي مخدوم حتى هو سناب دراجون، بروسيسور اللي مزيان. يعني هاتف اللي يستاهل الثمن ديالو 100%. صعيب ان شي شركه اخرى تكونكورونسا مع الشاومي في هذا الهاتف ديال المليون كا. وبالنسبه للثمن ديالو دابا على الله ما نكونش نسيت، مي لا فيرسون الصغيره اللي فيها 3 جيجا و32 جيجا ديال التخزين كدير تقريبا واحد 2190 درهم. لا فيرسون اللي فيها 4 جيجا و 64 جيجا كدير
2390 درهم. اما لا فيرسون اللي فيها 128 جيجا كدير 2890 درهم. اثمنه اللي ملائمين بزاف بزاف بزاف. واللي زوين بزاف هو انه هاتف اللي غتقدروا تلقاوه حاليا في المغرب، يعني غتقدروا تاخذوه حتى بالكارونتي، ماشي بحال مثلا الا خديتوه من كيرباست ولا مثلا دي سيت اللي اجنبيين. ان شاء الله قريبا غنقدر نجيب لكم حتى المي 9 اللي تا هو في نفس لاغام ديال المي ميكس 3 واللي بكاليتي اللي طالعه بثمن ملائم بزاف. الا بغيتوها قولوا لي في لي كومونتير، وريوني البوست ديالكم، وريوني التشجيعات ديالكم. دابا غادي ندوزو نيشان نشوفوا المتانه ديالو واش صحيح بصح ولا لا، وفي نفس الوقت موراها ندوي لكم على جيفوي. دونك هادشي اللي كتشوفوا دابا هو نهار كان ليفينمون. جربت نقطع فوق منه الخضره كيف ما هذاك السيد اللي كان تما كان كيجرب بالمونس، ما كيتكرج ليكرون ما حتى شي حاجه. والحاجه اللي ما بغاش تدخل ليا في مخي هي انه شدينا قرقاعه اللي قاصحه بزاف وبقيت كنضربها، ما ضرباتش مره ولا ما طرا ليه والو، وحتى المره الثانيه وانا نضرب بشكل اللي كبير وهدت هرسه القرقاعه. وصراحه ما قديتش نضرب بداك الجهد كامل، خفت على التليفون وقلت بان راه ما يمكنش يصبر لهاد الدرجه، وصبر ما طرا ليه حتى شي حاجه. هذه شي حاجه اللي خياليه. الغوريلا جلاس 5 شي حاجه اللي توب، وكيف ما قالوا بانه داير 4 ديال الطبقات اللي هما اللي كيخليو الهاتف يكون صحيح بهاد الدرجه. غندير لكم تشالنج في هاد لا فيديو، الا وصلت لشي عدد اللي كبير شنو هو غادي نقولوا 30,000 لايك. الا درتو 30,000 لايك غادي نجبد هاد الهامر اللي هذه حتى شي حاجه ما تقدر تقاومها، ولكن غادي نجربوها تدريجيا بشويه بشويه ونشوفوا شحال هاد النوت 7 ريدمي نوت 7 شحال غيتحمل من دقات بهاد الهامر. غنشعلوا ليكرون بحال هكا، الا درت ليه بحال هكا خصو يتهرس، لا ما تهرس وما طرا ليه والو. ضربوه شحال ما ضربتوه بشي حوايج مثلا اللي عاديين بحال هادي ما كيطرا ليه حتى شي حاجه. هادي راه شي حاجه اللي مسطيه باش تضرب هاتف عندنا نديرو بهذا الجنب حتى شي حاجه ما فيه. المهم هذا غير تيست اللي صغير. الا بغيتو الهامر توصل هاد لا فيديو ل 30,000 لايك غندير نيشان فيديو عليه. هادشي اللي كنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم بزاف. مرحبا بشياومي في المغرب، شي حاجه اللي توب انه ولاو بزاف ديال لي مارك اللي جداد اللي كنا محتاجينهم من شحال هادي. يعني راه كنقول لكم 3 سنين وحنا كنديروا فيديوهات عليهم وما كانوش المنتوجات ديالهم بشكل اوفيسيال. بغيناهم ملي تفرجوا في هذا الفيديو يجيبوا منتوجات اخرين من غير الهواتف دي غادجيت اللي حنا كنستعملوهم ديما بحال المي باند بحال التروسينات. بغينا شي حوايج لي باك ديالهم، بغينا منتوجات كاملين اللي كاين على برا ديال شاومي حتى حنا تكون عندنا الفرصه باش ناخذوهم في المغرب. هادشي اللي كاين. دابا غندوزو للجيف واي اللي هو ريدمي نوت 7 جديد، اللون ديالو اللي كحل. شنو هما شروط المسابقه؟ توصل هاد لا فيديو 13,000 لايك. من توصل 13,000 لايك غيكون عندكم تقريبا واحد اسبوع. شنو الشروط راكم عارفينهم، تكونوا ديروا جيم، توصل لا فيديو 13,000 لايك، وتخلي كومونتير تحت هاد لا فيديو. ما تخليش كونتاكت ديالك، كتب اي حاجه بغيتي، كتب اي راي، اي حاجه في بالك قولها لي في لي كومونتير. مرحبا على الراس والعين. وهادشي اللي كاين معنا الاسبوع تلقاو الفائز في لي ستوري في انستغرام. انا غادي ندير ان شاء الله واحد بوز راني قلتها في انستغرام الناس اللي ما تبعنيش ديال تقريبا واحد اسبوع حتى اسبوعين. غنبدل بزاف ديال الحوايج، لا من ناحيه ديال الديكور غنزيد واحد الديكور جديد، من ناحيه ديال لي ريفيو في التدقيق في لي ريفيو غادي نزيد شي حوايج جداد، غادي نولي ندقق بشكل اللي كبير في لي تيست ديال لي برودوي. وفي نفس الوقت كاين حتى كونسيبت جديد اللي شحال وانا باغي نتلونسا فيه ما لقيتش الوقت، خصني نجلس باش نرتب الامور ديالي باش يكون الجديد ان شاء الله في القناه. اجي نسولك نتعلم شي حوايج جداد في المونتاج باش ندخلوا صحاح، حيت الا ما زدتيش لقدام وما بقيتيش ديما كتطور في داكشي ديالك عمرك ما غتزيد. يعني خص ديما خدمه باش ان شاء الله حتى حنا نفتخروا بقناه 100% مغربيه 100% دارجه مهتمه باللايتيك. هادشي اللي كنتمنى نهاركم يكون داز بخير وعلى خير. السلام عليكم.